السلام عليكم متابعي قناة مستر جمال. في خبر جديد حسب تصريح يوسف شرفة كما هو موجود أمامكم بالتلفاز والتداول في الكثير من صفحات الفيسبوك الخاصة بالتوظيف والإعلانات، حيث هذا الخبر خاص برفع منحة المرأة الماكثة بالبيت والمقدرة ب 8000 دينار جزائري، يعني 800,000، يعني كل مرأة قاعدة في الدار تكون متزوجة، ما حدوش متزوجة ولا لا، لكن رفع منحة المرأة الماكثة في البيت مهما كانت راح المنحة تاعها راح تكون 800,000 شهريا. شفنا الفيديو أو الأخبار متداولة، حبينا برك نخلوكم في الصورة باش تكونوا على اطلاع. المهم كان معكم أخوكم من قناة مستر جمال. أي جديد ولا أي أخبار راح نحطوها لكم في القناة، ما تنسوش فقط دعمونا بلايك واشتراك ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم باش تعمل فائدة ويوصل الخبر للجميع. سلام.